حشمتي بينا، زوينين كاع ما حشمتي بينا. منهم يعدوا. السلام عليكم، الله يعاون. عليكم السلام. وصلتوا على سلامتكم؟ بخير وعلى خير، كيف الحال؟ وصلتوا مزيانين؟ الله يلا، الحمد لله. الحمد لله. كي لقيتي لالاك؟ رحبت بك؟ أو ضروري، لالا ديما كترحب بينا. ياك؟ مرحبا بكم كاملين، والرحبه كتشكركم كاملين. والله العظيم لالا دائما مرحبا بينا. جبرتها؟ لا. لا، هذا ماشي هو. الطبسي ديالنا جيبو. بصح؟ هاو في الدار، هاو تما التفصيل. هاو شوف، كنت غنهبط الكراسة اللي طلعتو ديك النهار، نسيتهم. ايوا شتي. ما الا قلت لهم باش نعيط فاطمة زهره هذيك الكراسة. ديما كنتفكرهم وكنساهم والله الا. المهم المتابعين ديالنا، جبرتونا دابا انا وحنان كنختاروا. كندريسيو شنو كتعملوا تما. بلاتي نشوفوا شنو عندكم تمايا. حدا الحاسمة. عندنا المشمش. هادشي د الزواق. نسينا. شنو هادو؟ بيضة السمسم و كمل ال stage الاخر، ال stage الاخر ثاني. مزيان، الله يعاون. يا ربي يا ربي. مزيان. دابا غادي نتعشاو ان شاء الله يا ربي. الحباب كاملين مجموعين. دابا تخيلوا تخيلوا ها. تخيلوا ديك العروسة اللي كتعمل شي حاجة وتجي من عند العجوزة ديالها. شكرا. وكتستنى غير تشوف مورا طلعت لها. كتستنى غير تشوف داكشي جا. مرحلة مزيان. التذوق. لا لا. كيف بان لك داكشي؟ شي باقي ما ذقت، عندك. ياك. انا ما داقتش، ما تقولش لجنة الحكم. لجنة الحكم شنو غتقول ديال؟ الحق ما انا ملي كنشم الريحة كتكون كاينه المعنى، ملي كتكون الريحة لا علاقة حتى البنه ما كتكونش. شفتي؟ لا، ابنك عرف يختار الوالدة، ما تخممش. الا كنت عرفتي. انا اللي اخترت، ماشي انت. خطرات قبل منك. دابا شكون اختار؟ واش انا ولا ها؟ لا. فاطمة الزهراء كل حاجة. ها. كل حاجة. كتقول له العين. نعم. انا ديك الناس ما خصنيش تحشمني معاهم. زير راسك، زير راسك. ناوي المعقول توكل على الله، ما ناويش المعقول كتقول له ما تحشمنيش. انا جبت الخبر قلت له عرفتي هذوك الناس ماشي الانسان يتحشم معاهم. المهم عرفت نختار، ياك؟ عرفتي تختار ولا عمر فمك ياك. ها. سرورات على ميلود، راه وصلك على لا لا، راه وصل. ها نسيتي كايناش ها؟ شكون بحال؟ كاينه شي وحده كتشكر، ها سي العكوزه ها هادشي باقي ما كليتيش. شحال ما طلعت لي السخانه على وجهي. باقي الحلة ما كليتيها. شتي دابا العروسة كتشكر العكوزه والعكوزه كتشكر العروسة. ماشي غير العجوزة كتشكر. راس العين. أنا ماما. التصيله ديالها من الجدور. يا قلت شتي لهم شي. لالا هاد اليومين في واحد الفيديو، قلت لهم قسما بالله الحاجة اللي كتوصيني عليها ماما دائما كتقول لي لا غيرتيها غيرتيني. ايوا. حاجة واحدة كتقول لي هذيك المراة الا غيرتيها عاد لي انا. كتوصيكش عليا بعدا؟ لا. ياك؟ والله العظيم وصيني كتوصيني، كتقول لي لسانك بحال خوتك، العجوزة ديالك بحال يمك. ضروري. ايوا اللي يحشمنا والله يخلينا ديما مجموعين يا ربي، الله يبعد علينا شر الخلق يا ربي يا حبيبي. هادشي اللي غادي نقولو. يلا وجدوا لنا داكشي، حنا في الحاجة. دابا. وحسين عمل من الطربوش غنصورك اخي خالد. ياك؟ نصور، غتبان في اليوتيوب. هيدا ما ماشي مزيان. لا. كنبان شارف، ياك؟ المهم ستر أنا راسك. عارف. استر راسك وصافي، استر راسك. عارف خصك تبين راجل اختك شي ها؟ حاجة. هاي باش كتهضر ولا خاطير؟ لا النايك عندك، النايك. كيجي معاك الطربوش انا. الطربوش. ولفتيني. حتى محمد أنا ولفتيني. عارف. سبحان الله كتشابه. واخا. كيجي معاك الطربوش. سبحان الله. كيف انت سي محسن؟ مزيان؟ سي محمد تبارك الله عليك. صحة بخير، كلشي مزيان، على السلامة. لا تبعد. السلام عليكم اخوان، تبارك الله عليكم، كنتمنى لكم كامل تكونوا على خير وبخير ان شاء الله. وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. ياه. دابا عاد نتعاودوا انا وياك اخي محمد. ياه، دابا هدار قلت لك على السلامة ديالك. محسن كان في طنجة، محسن كان في طنجة. ماشي مفاجأة محمد. لا، انا ما حرقت لا مفاجأة لا والو اخي. المهم محسن كان في طنجة وصافي، ما قلنا والو. على السلامة. الناس طنجة. كيف خليتي الناس طنجة؟ لا عم راس لا كيسقسي ياه. عليك. الله يرحم الوالدين، انا عندي عزازي. فين فيا ويا. محمد فين مشى يا ويا وفين ياه. هذا. سلم عليهم الخير. اي والله. مرحبا، شربتي اتاي؟ لا، خصني نتعشى محمد. لا، الرفيسة موجودة. ياك. الرفيسة موجودة. اتهلا في ياك. ذا اليوم. ها؟ اتهلا في ذا اليوم. جالس مع نسيبك بعقلك زعما. انت اش كتعمل هنايا؟ شنو كتاكل؟ هذيك طاحت خخه صافي، هذيك خخه زيد سيبها. هايداك كاين اللي غيجفف ابا، هايداك صافي. الدار د عزيزك دير ما بغيتي، طيح اخرى وكل وحده بوحده. انت كلشي. ها شنو هذيك مزيونه؟ قول لي كتحمق، قول لي كتحمق. ضيفه جديدة معنا هنايا. سلام الاخت، ضيفه الشرف. عليكم السلام الاخ. كيف انتينا لاباس؟ كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ مزيانين بخيرين، صحيحتكم اموركم هانيه؟ الحمد لله. dressage مزيان، الله يعاون. يا اختي جمعتينا، الله يجمعك الخير والربح. شكون جمعك؟ كلشي كيشكرك اليوم فاطمة الزهراء. هاد الرفيسه باقي ما كلاوهاش، نهار اللي عياكلوها ما نعرف. ها عيطت لي كريمة اش كتعمل؟ قلت لها والو جالسة مع البرودة، قالت لي طلع ضرب السخانه. المساخط ياك. ها لا هي عملتي شي طنجره الحريره؟ قالت لي لا والو، عملت الرفيسه. الرفيسه. قلت لها كثر فيها مساخن حتى هي البرودة. والله الا البرودة. والله العظيم هذا وقت الصراحة والله. وهذا الشيء اختي كيبان الله يعاونكم. عمال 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 دي النصائح دابا. انتوما انا عرفتي الا ما تناكلتش. لا تحيدي يدك. هنا عيبان العربون وعيبان داك الشيء اللي نهار وانتينا تشكر فيه. ايوا ما نعرف. المهم بحال هنايا اش كتعمل الدراري كيتزوق كريمة عاد شنو هذا؟ هذه الشريحة مع والتمر. التمر معمر بالبيض. هادشي غزال، الصلاة على النبي عليكم وصافي. هادشي ما نقول، هادشي كيشاهي قبل ما يتنكل بحق الا ما طلع فيه حتى شي مذاق. عرفتي يا المراة؟ عرفتي شحال هنايا هذا الرفيسه اليوم. غير معلقه وحده. رد بالك. راه ما تسمع اختي. ها الله. لا لا باينة فيها. وما نعرف الله الخير وجمعتكم، الله يجمعكم. ودابا الله يرحم لكم الوالدين واخا ما تجيش مزيونه. شكرا. انا تجي مزيانه، انا اللي عنات بكم جمعتكم كنحمر. ودابا المتتبعين غيكذبوا عليكم. لا والله ما نكذبوا. لا لا داكشي غزال، صلاة على النبي. تبارك الله على السيمه تعطيكم الصحة. ها المعقول بدا. حق خصكم تعملوا جوج طباصل فاطمة الزهراء ماشي واحد. وهذا ماشي الخمسة. ها لا هذيك القصعه، هذه القصعه الصلاة على محمد. الزهراء مرة تريني لنا البلول. ضروري بلبلها بلبلها. الطاجره عملت الصلاة بيد المرقه. هاي شنو؟ لا زيدوا في الزلايق. نعدو ضروري في الزلاقه. يلا حنان يلا يلا يلا. عمرنا كنفرحوا بها. كريمة محمد كبده في الدم. الله العظيم. تبارك الله. الفروج طاب. تهرى. طايب على خاطرو. واحد. شوف شوف انا قلت لكم اخوتي. ها مشعوطين. كريمة داتها من التفصيل. هذيك اللي بقات هما ما كياكلوهاش. يا شتي شي الله يعطيك الصحة. لا سخانه والعافية. هاي داك زيدوها زيدوها. السخانه طلعت في الحمر. يا ما تحتاجش شي بوناجو. وتشتي يا كيجبر لسانك يشكروك. هادشي باقي ما ذاقوش يا امل اللي عيذوقوه. الله عليها. حشمتوها مسكينه. والله الا طلعوا لي الحمر. لا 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 تنساو. الله يعطيك الصحة. هاي داك هجوم ما نزيدوش نستناو حتى دقيقة. سخونة سخونة. ايوا يا المتابعين. لا ترجلك يا عمران. ها؟ ديك الساعة هما يقولوا لكم. لا لا مش. غنديكم فاطمة البنينه. والله حشمتي بينا. والله حشمتي بينا. غنقلبوها عاوتاني يا فاطمة. انا غنخرجها بلاتي وغنقول شي حاجة. حشمتي بينا. يلا اجيو تجمعوا. كي جاكم هادشي الاخوان؟ واعر ها نايضه. يا الله يعطيها الصحة، والله الا الله يعطيها الصحة. توحشنا هادشي هذا والله العظيم. علاش خصكم ترجعوا لليوتيوب؟ اليوتيوب واعر. والله العظيم كيخلقها يا خصك ضروري ما تعمل ياك الاخوان، اليوتيوب الواجب. كيخلق الاجواء. الله يعطينا الصحة. محمد ملي كتكون فيه الطاقة الايجابية يا سلام. ماشي بحال اختو، شحال هادي خصها الطاقة الايجابية ما نرجعوا الطاقة الايجابية ما صافي، ها تاكل الرفيسه ما تخممش. ابا ديالو شنو دابا؟ شنو نعطيوك ابا؟ ها واعر. شو عبد شنو خصك عبد الرحمن؟ شنو خصك؟ هادي. هادي ها هي ها. صافي ما صافي نزلت. شبر من تحت، شبر من هنا، شبر هيدا هيدا. التقييم ديالك. جيب له العيلة، جيب له كلينكس يمسح العرق. انا صاحبتني. شفتو قبل طلعت له ال tension، راه خاصك ياك. ساعتنا المقادير الله يرحم الوالدين. راسكم هادشي خلاوها في الطبسي، قالوا ما نغماتهمش صراحة. الله يعطيك الصحة. كاملين عطاو الاراء ديالهم الا انا ما عطيتش الراي ديالي، تصيفطوا له في الواتساب. انت نعرفوا نبان فيك، ها زوتي الطرب. حتى شي تهضر، حتى شي تهضر. نعرفوا نباين فيك. نقول انا المراة الله يعطيك الصحة، اش ما قال لك الله الواتساب. يعطيك الصحة. هايدا. الصحة والراحة. زعما قلب جميل زعما. على باردة. لا قلت لها قبيلات، اجي قلت قبيلاتي قبل بلا شو كاميرا. عينو طاحوا، تقول لك مسخوفه شو. والله الا عينو طاحوا شو. ها صحتكم، الصحة والراحة. علاش انا كيدير لي الحلبة كيقول لها كنسيب. بصحتكم، الصحة والراحة. ياك العربون باين، ياك العربون باين. حق الطبسي كان تبارك الله. ملي كتسخن غدا هذيك عاود. تعاود المراة عاود. هذيك عندي معايا هذيك. يا بالصحة. سانس هو كيقول فيه حقي، دابا كل واحد فيه حقه. دايما. صحة والراحة. حتى نعملوها في الخبز. بالصحة والراحة. لا كيف جاتك الرفيسة ديالك؟ الصحة والمزور الله يا يسلمك. عرفت الاخوان بداو واحد الانسان اللي ما عجباتوش. شكون؟ نسيب على الدول الاولاني. عمي عبد الله. هذا ما كياكلش مسكين بزاف بالليل. شربت الحريره. كيف جاتك عمي عبد الله الرفيسة؟ شكرني عمي عبد الله. ما تعطلوش يعملوا شي واحد اخر. قالت نسيبه، قالت ليلة الاسراء ما باقي لها والو. قلت لها ثاني ليلة الاسراء الجمعة اللي ما جات. المعراج، شمن الاسراء؟ قالت لا. الاسراء والمعراج. دابا صححتي لي زعما. صافي سمعتوا، بقى لكم ما تعطلوش عاودوا. ان شاء الله. عمي عبد الله. ان شاء الله يا ربي. باش تكون طالع هذيك البلاصة فيها الدروج كيما تما دجاج. حتى من غدا نعاودوها ماشي مشكل. قولي شي فراغ اللي كان عندي قول سالي. منهم يا عبد الله. خذ انت اللي كتقيم ديك الجهة قريب على الصوت. في الدروج تما قال خاف يا عبد الله. انا نضرب عمو ولا الضرب عند خالتي في الطوش تما. انا قريب تمايا القيصريه، البلاصة قريب الحال عليها. عيط له غير بك لوالك مذبوح مريقن. انت عمي عبد الله قدام الكاميرا. عبد الله في الدرجة اللي مقطعه اللي بالريش اللي انا ما بغيتي. بقاوليش يابا، والله ما بقاو لي، باقي تما شي الخريفين هاو كنكبروهم. باقي ما عرفتش شكون، ما عرفتش شكون دعا فيهم. شكون؟ فراراش. شفرة. هادو ولا؟ كان عنده تبارك الله. ايوا. مشاو. داو الباس. ايوا بصحتكم وراحتكم. لا هذيك كانوا عايشين بالبركة بطاليفون. والله الا غير مشاو هما، مشى كلشي. سبحان الله بداو ماشيين مورا واحد مور واحد. سبعوا جدو. اما واحد راه هو كيخص سنانو هذاك ما مسوقش هذاك. كيكبروا هايداك. هذوك الرمضان يسمع. ستيتو كيجي واعرين بالرفيسه هذيك، عرفتي بحال ديك بحال الحمام. والله الا بحال الحمام. ايوا بصحتكم وراحتكم، الله بحال ما يعطيكم حضرش الصحة. معنا. الله يعطيك الصحة. النوبة ديالك الشريف. لا يعطيك الصحة. النوبة ديالك. ما بغيتو. امين لاله، الله غدا يرحم حال والديك. غدا مرحبا بينا. مرحبا بكم. تخلعنا ولا زعما؟ كنعرفوش انا تبص. غدا مسافرين. مسافرين انت تجي من السفر. لا انا ما مسافراش، سافرت وجيت صافي. تجي تجي. مرحبا. ان شاء الله يا رب. كتعرفوا تاكلوا نتاع عباد الله، حنا ما ناكلوش ديالكم. هضره بحال اللي ما كايناش هنا. واشريفه خصنا ناكلوا نتاعك. اطلع مرحبا. مسكينه قبيلتي قالت تالي. هو يسافر هو ما زعما. فوقاش يسافر. زعما هو كيطير، شكون فين كيطير؟ غتمشي؟ فين ماشي؟ انا مسافر. فين ماشي؟ الله يعرضك السلامة. ماشي للريف. الجداد عيبقاو تما. لا لا. عيديهم معاه في الصاك. ديهم معاك. نعمل السكر هذا الخنش. ها محسن اللي جات عليه عينك نذبحوه له. هذه اللي عندي كاملين مخطوبين اخي محسن. مرحبا والف مرحبا. خلف لي محمد معانا. خطوة صالحه. لا صافي محسن، نوض نعس، صافي نوض نوض. ما عملتي والو. اجي ما عملتي والو مورا، لا بلا لا فروته لا والو. هادشي ما كيكونش معاك. هذا وقت الكاكي، وقت الكيوي. باش ما طلعتش. كنتي في طنجه خالد. طنجة الخير. طنجة على الشغل، ماشي كيجيب كيوي هذاك. حتى تكون النوبة ديالي ونزل لك الكاكي. طنجه والله الا تما عندهم الرخاء. باقي ما كنعرفش عندهم القنت، والله ما كنعرف القنت. عيطتي لي انا نصيفطك اصاحبي، صافي. صيفط لك الناس، نعيطوا للناس يجوا يديوك فين ما بغيتي. لا دابا نشوف. دابا نحتاج طنجة بزاف ان شاء الله. شاء الله. نتسامحوا اخي محمد، وريني القناة. ان شاء اي الله. والله باقي كنتلف تما. نوريك صراحة. القناة، نوريك المطار، القناة حنا كنقولوا على هذا. كلشي كلشي. ها يلا فيما. يلا خليكم باقي. طنجة. خليكم. بانوا في هاد التعاليق، بانوا في هاد التعاليق، عندنا لكم واحد المفاجاة واعرة ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله يا ماشي عندنا، عندهم في القناة ديالهم. ان شاء الله. عندنا المهم عندنا. عندنا. بحال بحال. كاينه شي حنا حاجة قناة مزيانة ان شاء الله. واحدة، بحال كريمة ومحسن، بحال فاطمة ومحمد، بحال حنان سعيد، عائلة واحدة. اللي في النية ديالو شي حاجة الله يسهل عليه. هذا ما كان. وشكرا بزاف حيت جمعتونا اليوم. مرحبا، حنا ديما مجموعين. زدتنا. كنا نفرقوا. اي والله كما قال عمي عبد الله، ما تعطلوش يعاود عندنا شي حاجة بحال هكا. يلا كيعجبو ان الزلوج. شاء الله. المرة الاخرى ملي تكون الزرده ما تضربش. دابا خصنا باستيلا ان شاء الله يا ربي. المرة اللي ما جا باستيلا، النوبة فيكم يا محسن. لا تمراتك قالوا لي عند هذا، عند هذا، عند المسيح، عند السليفه، عند المسيح. هذا صاحبي هذا انت حاشي راسك، انا دوروني هنايا. اجي حنا نعدلو نطيبوها. عبد الله لكم على راسه وعلى محسن. قلتي لهم بغيتي تفهم. كيفاش عارفه راسي؟ زعما فهم راسك قبل. النوبة فيك زعما. هذيك الساعة منكم شي زرده تستاهلوا. كيتلوى. والله الا كيتلوى. هذه اللي نجيو عندكم. دابا نمشيو عندك ان شاء الله. مرحبا بكم، مرحبا بالمتتبعين ديالنا، مرحبا بكم. ضحكنا ونشطنا، هذاك هو الهدف. ياك عبد الرحمن، قل له مرحبا بكم، قل له مرحبا حشومه بكم. قلتي لا حشومه. هنا سنسكت قليلا. من بعد ما دازت التحلية. دابا ضروري التحلية. انا وديت الكيسان قدامكم. واخا هو كنخصو اتاي مورا الحق بعد نشربوه. والله بغينا نلقن عندي. اتاي. اتاي والله الا لا بغينا نحلي واخا أصلاً محمد. ما قلت له مرحبا بك. خلي نعرفو كيعجبو فلان. يا هي لله سخاء. ياكو انا له التحية. يا لا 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 حشومه، عيقه والبون يا الاخوان. شوف شوف ما شاء الله. باش يعملوا لك بحال ديك الطاجين الكريمة. لا ماشي انا، ايمان لستي. ايمان عدلت. ايمان عدلته. شو الاخوان ما عنجي كما المهم بلاتي ورجع معاك.